السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد مباشرة من كازيون. نشوفوا العروض ديال اليوم الخميس 30 يوليوز الى غاية 5 غشت او نفاذ الكميه. كاينه عروض متنوعة وكثيره في مواد غذائية وكذلك مواد تنظيف. ونبداو على بركة الله بهذا المستحضر ديال ال glace، هذا ديال الشوكولات 12 درهم، جايين بزاف ديال النكهات. وايضا كاين هذا ديال ال fraise. وجايبين هاد ال confiture ديال عيشه، هذا ديال الحامض 16 درهم. وايضا كاين ديال الليمون او البرتقال، انا شخصيا تعجبني هذا ديال البرتقال، تا هو نفس الثمن 16 درهم. جايبين هاد ال pack ديال ال maïs 13 درهم، pack فيه 3. جايبين هاد les capsules ديال القهوة، هاد الباكيه فيها 10، مختلف النكهات 35 درهم. كاين كذلك هاد النكهة 5 يطرو ديال الزيت عافية، زيت نباتيه، هذه 92 درهم. وكاينه كذلك هذه ديال هاله 88 درهم ونص، زيت نباتيه، هذه ديال 5 يطرو. كاينه هاد البواطه ديال sauce tomate صوريه، هذه 3 دراهم sauce tomate. ايضا هاد البواطه ديال الشامبينيون هذه 11 درهم. ايضا هاد الصوص الحارة 4 دراهم، هذه ديال الزاج او الصلصه الحارة. كاين هاد الارز بسماتي غزل 20 درهم. واي واحد جرب شي حاجة يفيدنا في التعاليق. كاين هاد ال pack ديال سباغيتي، كل باكية فيها 500 غرام، يعني راه كيلونس ب 14 درهم. كنعاود نذكر هادو العروض ديال اليوم الخميس 30 يوليوز. كاين هاد العسل ديال عربية، هاد القرعة فيها 250 غرام ب 20 درهم. وكنبغي نرحب بالناس الجداد اللي انضموا للقناة، وشكرا على التعاليق الغزالة اللي كتخليو ليا، وهذا الشيء اللي كيشجعني باش نستمر دائما نحط لكم الجديد. كاين هذا ال pack ديال الطون بالصلصه ديال الطماطم، pack فيه 4 ب 27 درهم، la marque ديال اتلانتا. وايضا راه كاين حتى ديال الزيت نفس الثمن، pack فيه 4. ايضا كاين هاد الطون بيسكادا ومعاه الصلصه الحارة ب 28 درهم. وكاين حتى هاد ال pack اللي فيه sauce mayonnaise مع la moutarde مع الكيتشوب 28 درهم، وراه غير تخفيض حتى هو promotion. بالنسبة للدقيق راه كاين هاد الدقيق الكامل 5 كيلو ب 36 درهم، la marque ديال سانيه القمح الصلب. وكاين هاد الدقيق حتى هو كنز، خاص بالحلويات 27 درهم، هذا ضمن هاد الاسبوع. وكاين هادو فحال الكرانولا ب 20 درهم، كيتخلط مع الحليب في الفطور. وايضا كاين هاد الحلوة ديال الشوكولات باكية فيها 5 ب 9 دراهم. وبالنسبة لمواد التنظيف، كاين هاد الخل اللي عنده عده استعمالات ب 7 دراهم، la marque ديال لازارو. وهاد لازارو راه ماركة جديدة في كازيون، دخلوها في بزاف ديال المنتوجات ديال التنظيف. كاين هاد المنظف الارضية 33 درهم 3 ايطرو. السائل ديال الاواني تا هو la marque لازارو ب 13 درهم. وهاد القرعة راه فيها ايطرو وربع. السائل ديال التصبين الماكينة الاوتوماتيكيه 70 درهم، la marque ديال فلوطه، كاينه فلوطه وكاينه فلوطه. هذا الصابون ديال ليدين او السائل ديال ليدين 17 درهم، pack فيه 2. وبالنسبة للمنتوجات اللي جايبين هذا الاسبوع واللي كيبقاو معكم اسبوع او نفاد الكميه، كاين هذا ال sac 100 درهم ديال السفر، ديال الحمام، ديال ال sport. المهم ديروا فيه، ديروا اللي بغيتو، راه فيه بزاف ديال الجيوبه وكيتهز على جوج طرق، سواء كتهزو في الكتف سواء كديروا فحال sac à dos. لقيت هاد اللون gris مازال، ولقيت هذاك ال grenat. كذلك كاينين هاد القريعات ديال العطريه، هادو فحال اللي كيكونوا في ايكيا. هاد الباكيه فيها 3، 22 درهم. في ايكيا راه كتلقاو 4. كاينه هاد الصينية ديال inox 100 درهم. بالنسبة للطول ديالها راه فيها 49 سنتيم على 34 سنتيم ونص. كاينين حتى هاد القريعات ديال العطريه، 8 ديال القريعات مع السيبوره ديالهم ديال الخشب ب60 درهم. هنا راه كنحاول نحلهم نوريهم لكم كيفاش كيكونوا، هما غير قريعات صغيورين. كاين حتى هاد البريق ديال الزاج هذا ديال les tisanes 40 درهم. وبالنسبة للكيسان اللي كيقلبوا عليهم راه جابوهم. هاد الباكيه فيها 12، كيجيو بحال هكاك فيهم ديك الباندا في الذهبي، 70 درهم. نتمنى يكونوا ما كيتقشروش. وكاينين هاد البلاطويات اللي فايت جابوهم، انا النهار اللي حطيت لكم في الفيديو اللي قبل كانوا دايرينهم في الباج، دابا لقيتهم جايبينهم في هاد اللون 50 درهم، بلاطويات فيهم 3. كاينين هاد الكسيوات 120 درهم، لقيتهم في جوج ديال الالوان، كاين هاد الاحمر وكذلك كاين الزرق. واخا كاتبين عليهم بيجامات، ولكن انا صراحة لقيتهم دايرين بحال كسيوات هكا صيفيين. كاين هاد ال carafe ديال الزاج ب40 درهم والغلاقه ديالو ديال البلاستيك. كاينين هاد الزليفات 6 وتتجي معاهم saladier كبيرة او زليفه كبيرة 180 درهم. كاينين في بزاف ديال الالوان. واخيرا كاين هاد الغلاي ديال الضو ديال الزاج هذا اللي كيجي ب120 درهم، وراه كيهز اترو و800، la marque ديال كنز. واي واحد جرب شي حاجة خلينا في التعاليق. وإلا وصلتوا معايا حتى لهنا شكرا على المشاهدة، ومع السلامة في فيديو اخر باذن الله.